لو تي فير ماتشا. هاد الشاي الاخضر ماتشا اللي دوريجين جابونيز. بعد السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كي درتو؟ مرحبا بكم المره الاولى المره الثانيه وبزاف ديال المرات. الناس اللي داخل كندا وخارج كندا كنقولها ونعاودها غراس ا فوز انكوراجمون. كندير دائما الجديد، ندير لكم فيديوهات اللي كيكونوا فيهم الاستفاده الجميع. اذا هاد لو تي فير ماتشا ان شاء الله اليوم غادي نهضر لكم عليه، غادي نهضر كاع على لي بيان في ديالو وفاش نقدروا نستعملوه. انا بيرسونيلمون بديت هذه واحد 2 سمان بديت كنستعملو، دونك غادي نهضر لكم عليه بصفه عامه، ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو تكون فيها الافاده للجميع. اذا بقاو معايا حتى لاخر الفيديو بور لو ديتاي ديال هذا الشاي الاخضر ماتشا. إذن قبل ما ندوز لا بريباراسيون ديال لا بواسون ديالي بلو ماتشا، وقبل ما نهضر على لي بيان في ديالو، سويت ان بتيت ريشيرش سور انترنت، لقيت بان لي جابوني كيفاش كيحصلوا على هاد لا بودر، سي كو ils prennent les feuilles ديال لو تي فير كما كتشوفوا في لومبالاج، ils les frottent entre deux pierres وتياخذوا هاد لا بودر هادي وكيشربوها مع الماء سخون. وكيفاش وتيحركوها افيك ان بتي، دونك تيديروا لا بودر الماء سخون وكيحركوا بان بتي فوي اون بامبو. مي انا ما عنديش هذاك لو فوي، غادي نوجدو بلو ميكسور ديالي، دونك سوا افيك دو لو شود كيما قلت، سوا افيك دو لي و دي فروي، يعني كيديروا ان سموتي. دونك كناخذ ان غران فير دو شود وغادي ندير ان دومي ساشي. دونك الناس اللي غياخذوا لو ماتشا بور لا بروميير فوا، ان كونساي au début خذوا لو ان كار ولا لا مواتي، غير بيد ما لورغانيزم ديالنا يولف لوغو ويولفوا، لان اول مره ما كنعرفوش كوم افي سكوندير اللي غادي يعطينا. ودونك تياخذوا بودر، حنا مولفين نشربوا البراد ديالاتي، كان نطبخوا دوك لي غرين ديالاتي، يعني اون انفيزيون. الوغ كو هادو يعني كناخذوا لا بودر باش نحاولوا نستافدوا لو ماكسيموم من الفوائد ديال هاد لو ماتشا. وجوستومون حيت هضرت لكم على الفوائد، دونك الفوائد ديال هاد الماتشا سي كو لو ماتشا غني بلا كافيين، وكي دي لا كافيين دونك دي لينيرجي، دي لا كونسونطراسيون، لا ميموار، كتساعدنا كذلك على تكون عندنا اون تري بون هومور. وضروري الواحد ياخذو الصباح، يا اما على الريق ولا من مورا الفطور بواحد 30 مينوت، لان سي ديكونسيي باش الواحد ياخذو لو سوار، لان الا خديناه لو سوار كما عرفتوا لي تري ريش اون كافيين، دونك الا خديناه لو سوار غادي نقولوا لو سوماي باي باي. دونك il vaut mieux الواحد ايفيتي لو سوار. وانا صراحه صافي 2 سمين هادي باش بديت كناخذو وصافا، لقيت دي رومارك كما قلت لكم، ان بو دينيرجي، شويه ديال لا كونسونطراسيون الى اخره. إذن اون فوا لا بواسون ديالنا واجده، الواحد يا اما يديها، دونك دائما خاصنا ناخذوها من مورا الفطور ديالنا ب 30 مينوت، دونك يا اما الواحد الا كان خدام يديها معاه في ان غوبلي ولا في لاطاس ديالو، سينو يدير اون بون مارش بحال اللي دايره دابا انا. وزياده على لي بيان في اللي هضرت لكم عليهم، لينيرجي، اونتي ستريس، لا تونسيون، لا كونسونطراسيون، كيتعتبر هاد الماتشا ان ديتوكسيفيون. دونك كاع لي توكسين اللي عندنا في لو كور ديالنا كيخرجهم، ويقدر كاع ميم الواحد ياخذو الا بغى ينقص في الوزن. دونك سيتي با انا لا ريزون باش خديتو، سوف كو يفو لو بروندر 2 فوا بار جور، ويقدر يعطينا بوكو دو دياري. الا كان لو كا الواحد خاصو يحبسو ولا ياخذ غير 1 فوا بار جور، ويزيد فيه الماء، يعني يكون بلوس dilué. دونك سي سا. دابا من مورا نكمل لا مارش ديالي، غادي نعاودو نديرو التتمه ديال لا فيديو. قبل ما ندوز لا سويت ديال لا فيديو، بغيت غير نقول للناس اللي كي سون انتريسي باغ هاد لو تي ماتشا، انا لو باكي اللي خديته اون لين، خديت باكي فيه 30 ساشي، دونك راه ماشي ضروري غادي تاخذوه شاك جور، غادي تبداو غير بلا موتيو دي ساشي. دونك الا كنتو انتريسي غادي نخلي لكم لو لين في لا بواط دو ديسكريبسيون بور كوموندي حتى نتوما هاد لو باكي اللي فيه 30 ساشي.
اذا الاستعمال الاول ديال لو تي فيغ ماتشا درنا داك لو بروفاج ولا ديك لا بواسون انرجيزونت. لا دوزيام اوتيليزاسيون سي كو نقدروا نستعملوه في لا كويزين ديالنا، نديروه مع يوغور، نديروه مع لا كريم غلاسي، نديروه مع لي كوكيز، نديروه مع ان كيك. هذاك الشيء اللي غندير لكم دابا. غادي ندير لكم واحد لو كيك اللي تري سامبل وفيه المقادير ساهلين. غادي نحتاجو كما غادي تشوفوا، غادي نحتاجو 180 غرام ديال لا فارين، غادي نحتاجو 170 غرام ديال السكر، غادي نحتاجو 150 غرام ديال الزبده، وغادي نحتاجو 3 ديال البيضات، وغادي نحتاجو بيان سور التي ماتشا اللي هو البطل ديال الفيلم، 2 ديال المعالق صغار، وغادي نحتاجو لا لوفور شيميك اي الزيت. دونك غادي ندير هاد لا روسيت بيان سور في لو ميلونجور ديالي ومن بعد نشوفوا النتيجه. ومن بعد ندير لو مول ديالي في لو فور اي اون تمبيراتور 350 فرانهايت. هنا حنا عندنا في كيبيك ما كنخدموش بالدوغري سيلسيوس مي بالفرنايت. دونك لا مينوتري 40 مينوت. لا مينوتري انا دائما كنستعملها لان او كاو مشيت نقضي شي حاجه في الدار ولا دونك اون فوا لو طون دو كويسون كيدوز لا مينوتري كتعلمني باش نجي نخرج سكلي دون لو فور. هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله الا ليغ تري بون ميام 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 ميام، وفيه ديك لا كولور ان بتي بو فير بيستاش ديال هاد الماتشا. دونك نديرو مع كويس داتاي، علاش لا؟ ديجا هو فيه لو تي فيغ ماتشا ونزيدو كويس داتاي مشحار. دونك نتمنى ان شاء الله هاد الكاطو هذا يعجبكم بهاد لو تي فيغ ماتشا. واللي بغات تذوب المقادير بيان سور راكم عارفين تبارك الله. La troisième utilisation, j'imagine vous avez deviné, c'est une recette pour le soin de visage. Le thé vert matcha معروف. Il est très riche en antioxydants, notamment les catéchines. Les catéchines qui كيساعدونا على la synthèse ديال الكولاجين contre le vieillissement et le relâchement ديال la peau. La recette غادي نحتاجو معلقه كبيره ديال الماتشا، غادي نحتاجو 2 معالق صغار ديال الزيت ارغان وشويه ديال المورد هو باش غادي نخلطو. وون فوا لا روسيت كامله اون فا ابليكي لو فيزاج ديالنا واحد 15 مينوت ولا 20 مينوت. ابخي نغسلو بالماء بارد وغادي نحسو بوجهنا رطب. دونك يمكن لكم تستعملوها اون فوا و 2 جور ولا و 3 جور. لي جابونيز تبارك الله ابارامون علاش لو فيزاج ديالهم هكاك دائما بيض ومنور، لان باغمي لي روسيت اللي كيديروا هاد لا روسيت دو سوان دو فيزاج بلو تي فير ماتشا. إذا الفيديو وصلت للنهاية كنبغي دائما نشكركم على أنكم كتشاهدوا الفيديو ديالي، ونتمنى إن شاء الله هاد الفوائد اللي عطيتكم ديال لو تي فيغ ماتشا تكون نفعتكم. واخا هضرت لكم على نقولوا عصير ولا بروفاج ديال الماتشا، ما ننساوش البروفاج ولا عصير ديال الاستغفار ديال الحمد ديال التكبير ديال التسبيح، لان هذاك هو لا باز ديال النيه ديالنا. وكما قلت لكم انا خديته على قبل ان في هاد الايامات شويه كان ان بو دو ستريس، ما كانش لا كونسونطراسيون لا ميموار الى اخره. مي الله يعاون الجميع والله يعفو على اي واحد. وسورتو ما تنساوش تشاركوا في القناه اللي مازال ما اشتركش، تفعلوا الجرس باش يجيكم الجديد وديروا لي كومونتير ديالكم. وان شاء الله نتمنى ان دائما نوجد لكم دي فيديو اللي يعجبكم، يكون المحتوى هادف والمحتوى يكون مزيان. وغادي نقول لكم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، والسلام عليكم والى فيديو مقبل. سلامه.